راني في عين ليلة. يا ربي ما هضرت معايا مات العروسة دوكا، قالت لك soit تدخلي انتيا ومن بعد العروسة تدخل موراك، parce que العروسة ما على بالهاش فيهم جايبين لك surprise، soit تدخل العروسة من بعد انت تدخلي موراها. قلت لها تدخل العروسة. تدخل العروسة باش تشوفني. باش تشوف la réaction. كان surprise اليوم. اه surprise، هاي انا هبطوا. انا حن ايه انا حن شوفي حن. بالك. هاي لك مالا الحدلي. منال. وش بيك ساره؟ ليش تسوين هيك؟ وش راكي تكتبي؟ وشنو هذاك لا في يدك؟ اجندة خدمتي هذه، تروح لي هذه، تروح لي كلش، خلاص تروح لي كلش. هذه نرقدها معايا bébé تاعي، نسي نرقد مع القيم الخيط ولا نرقد مع الاجندة. الله يقدرك. قولي لي بصح ساره، la vérité، واش احساسك كي تكوني انت manager تاع اختك؟ C'est pas facile de gérer منال الحدي. Oh, c'est pas facile de gérer منال الحدلي.